السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في حلقة جديدة من هذا البودكاست. معكم عصام الخميري، مؤسس هذه القناة التي تساعدك على تعلم اللغة العربية من خلال الاستماع المكثف لهذا البودكاست. في هذه الحلقة أريد أن أشارك معك مجموعة من النصائح التي سأقدمها إلى نفسي لو عاد بي الزمان إلى سن 20. لكن قبل أن نبدأ أريدك أن تجيب على هذا السؤال: في التاريخ الإسلامي كم حكم المسلمون إسبانيا؟ 781 سنة، أو 817 سنة، أو 187 سنة؟ سنكشف عن الإجابة الصحيحة في وسط الحلقة. لماذا اخترت أن أتحدث عن نصائح أقدمها لنفسي لو عاد بي الزمان؟ بكل بساطة لأني عندما أنظر إلى الوراء أرى أن لدي مجموعة من الأشياء التي أتت متأخرة في تعلمها، مجموعة من القرارات التي كانت خاطئة لأني أجهل معلومات معينة، وبالتالي أقدم هذه النصائح على طبق من ورد لكل شخص يريد أن يتبعها. أول نصيحة: تعلم اللغة العالمية. إذا كنت عربي تعلم اللغة العالمية وهي اللغة الإنجليزية. إذا كنت ألماني تعلم اللغة العالمية. إذا كنت إيطالي تعلم اللغة العالمية. وإذا كنت أمريكي تعلم اللغة العربية، لأنك لديك اللغة العالمية وهي ميزة كبيرة، فيجب أن تمر إلى تعلم اللغة العربية لأنك ستكتشف ثقافة كبيرة وواسعة وستستفيد منها، والمؤكد أنك ستستفيد منها. النقطة الثانية: يجب أن تبحث عن الخالق. نحن كمسلمون نؤمن بأنه يوجد خالق واحد لا شريك له، له قدرة مطلقة في التصرف فيما يريد، وهذا الإيمان يساهم في قوة الإنتاج ومعنى الحياة. فمثلا بالنسبة لي، منذ وجدت هذا الدين وعرفت أن هناك خالق واحد مطلق القدرة، تغيرت حياتي ووجدت مشاعر مستمرة مثل الرضا، السعادة، وغيرها من المشاعر التي لا يمكن للحضارة المادية التي يعيشها الغرب ويقلده الجميع أن يصل إليها. والجميل أن هذه المشاعر مستقرة منذ عرفت الإسلام ودخلت فيه. فمثلا عندما أشعر بالإحباط لا أجد المواساة إلا من الخالق، تجد الشعور بالمواساة لأني أعتبر أنها علاقة، هناك علاقة مع الخالق. الإسلام يعرفك على هذه العلاقة وكيفية التعامل معها. وعندما أشعر بالسعادة لا أجد إلا الخالق. كلما تحدثت إلى الناس حول سعادتي أو الإحباط الذي أمر به لا أجد أنهم يفهمون ما أريد أن أوصله، بينما الله عز وجل يعلم كل شيء ويفهم كل شيء ويواسيك ويساعدك ويوفقك، وهذا يعطيني الشعور بالرضا. فنحن في الإسلام نعتقد أن الموت بيد الله، في وقت محدد سيأتي أجلك، وأن الرزق بيد الله، يعني الأموال والصحة وغيرها من الأشياء التي تتمتع بها هي كلها من الله. وبالتالي عندما تكون هناك علاقة مباشرة مع معطي هذه الأشياء فستشعر بالرضا والسعادة. ولكل شخص يتابع هذا البودكاست ما زال لا يفهم هذه المعاني، أنصحك أن تبحث عن خالق هذا الكون في الكتب وغيرها من المراجع الإسلامية، وستكتشف وحدك أشياء لم تكن تدركها لأنك تعيش في الحضارة الغربية المادية التي تقيس كل شيء بالملموس. لماذا أردت أن تكون هذه النصيحة هي الثانية؟ بالنسبة لي أنا كمسلم، لو لم أكن مسلم ستكون هذه رقم واحد، لكني بما أني مسلم أدرجتها الثانية لأني أرى أن المسلمين لا يعيشون العلاقة مع الخالق، علاقة الحب، علاقة الحرص، علاقة الحياة، العلاقة مع الله سبحانه وتعالى التي تعطي معنى للحياة. فمثلا عندما أقوم بفعل من الأفعال الخيرية أو
أحرص على أن أكون صادق، أو أحرص على أن أرضي والدي، فكل هذا من توصيات هذا الخالق في الإسلام، وبالتالي سأجازى، سيعطيني الخالق الحسنات في الآخرة، وفي الدنيا أجد التوفيق والتسهيل ومحبة الناس. النقطة الثالثة، هنا سنتحول قليلا إلى المشاريع. النقطة الثالثة هي أن أفتح مشروع عادي من المشاريع الناجحة التي توجد حولي، وذلك بهدف واضح: توفير مداخيل كافية مستقرة. لأني في الفترة السابقة كنت أؤمن أن الإبداع يمكن أن يوصلك إلى نتائج مبهرة، ولكن أغفلت أهم نقطة، وهي أن المناخ والمحيط الذي أنت فيه يؤثر كثيرا في ذلك، لأنه هو من سيشتري منك، وبالتالي يجب أن تدرك أن المحيط الذي تعيش فيه مدرك لقيمة ما تقوم به. إذا لم يكن كذلك، افتح مشروع من المشاريع التي هو يدرك قيمتها. فمثلا التعليم، الآن كل المحيط الذي أعيش فيه يدرك قيمة اللغة الإنجليزية واللغة الفرنسية واللغات بصفة عامة، وبالتالي أي شخص يريد أن يفتح في التدريس اللغات ويتميز فيه سيملك الكثير من المال. النقطة الرابعة، ادخار المال، استثماره ثم تكرار العملية دون توقف، ولا أسحب منه أي أموال. يعني مثلا لو قلت سأدخر $1000 وسأستثمر تلك $1000 وأضيف عليها من شهر إلى شهر دون أن أسحب منها فلس مدة 10 إلى 20 إلى 30 سنة، فسأصبح مليونير بكل بساطة. الأمر لا يحتاج جهد كثير ولا جهد كبير، الأمر يحتاج إلى صبر كبير، لأنها بكل بساطة سيأتي يوم من الأيام وتحتاج تلك الأموال، لأن الظروف صعبة في الحياة. لماذا هذه النصيحة يا عصام؟ لأنها بكل بساطة تحقق الثراء بطريقة ذكية وبسيطة وهادئة. النقطة الثانية، لأنها تشعرك بالأمان. عندما يكون لديك أموال مدخرة أو مستثمرة تشعر أنك مرتاح، لا تحتاج إلى أن تفكر كثيرا في العمل، ماذا سأعمل، ماذا سأفعل، ماذا. والأمر الثالث، تشعر بالحرية. أنت لست ملزم بعد فترة معينة من الزمان بالعمل من أجل المال، لأنه لديك ما يكفي من الأموال. النقطة الخامسة، حسب تجربتي طبعا وحسب المجال الذي أعمل فيه وهو الإعلام حاليا، أن أقوم بكراء مكان هادئ لعمل استوديو لتسجيل الحلقات الخاصة باليوتيوب، سواء كانت فيديوهات أو صوتيات. فإذا كنت تعمل في مجال يحتاج الهدوء، لأنك ستسجل مثل ما أسجل الآن، فستحتاج من البداية إلى كراء مكان هادئ، لأن هذا المكان الهادئ سيساعدك في الاستمرار في الإنتاج والعمل، وبالتالي بقانون التراكم والمدة الزمنية ستنجح. لكن الخطأ الذي وقعت فيه أني استثمرت المال في المعدات، ولم يكن لدي المكان المناسب الذي يجعلني أستمر في التسجيلات، ولذلك حصلت انقطاعات منذ 2014 إلى الآن، أبدأ ثم أنقطع، وذلك جعلني لا أصل إلى نتائج كبيرة. النقطة السادسة، أن أفتح مشروع بتوجه عالمي والحصول على الدخل بالدولار. بكل بساطة من أكبر الأحلام التي كنت أعيشها من السابق، ولكن بحكم أنه ليس لدي اللغة الإنجليزية في وقتها لم أستطع أن أقوم بهذا الموضوع. لكن إذا طبقت أنت النصائح وكنت حريص على تعلم اللغة الإنجليزية فستصل إلى ذلك. تخيل معي أنك تعيش في دولة فقيرة نوعا ما، والدولار يساوي 3 قطع من العملة الرئيسية في بلدك، أو 10 قطع من العملة الرئيسية في بلدك، وأنت تعمل وتحصل على المداخيل بالدولار، مثلا $1000 $2000. كيف ستكون حياتك في تلك الدولة؟ وهذا ما أعمل عليه الآن. أنا حاليا لدي هذه القناة أقدم فيها محتوى باللغة العربية للأجانب، فإذا كنت أجنبي ستحتاج إلى عمل حصص محادثة باللغة العربية، في المقابل أحصل على أموال رمزية بالدولار،
وتلك الأموال تتحول إلى بلدي فتصبح أموال معتبرة بحيث أستطيع أن أقدم بها شيء. فأغلب الذين أعرفهم يسافرون إلى دول غربية ويحصلون على أموال بالدولار أو اليورو، ولكنهم يعيشون في تلك البلدان وينفقون أموال طائلة على الكراء والمعيشة، بينما عندما أعيش في بلدي وأحصل على الأموال بالدولار بالعملة الصعبة فيعني هذه أمنية حقيقة. النقطة السابعة: الوقت سيمر على أي حال، لا تتوقف عن اتباع أحلامك. فمثلا عندما كنت عمري 16 انقطعت عن الدراسة مدة 4 سنوات، وبعد ذلك عدت إلى الدراسة، وكانت ظروفي المادية ضعيفة جدا. كان أحد أصدقائي الأوفياء يوفرون لي الأموال لكي أدرس دروس خصوصية لكي أنجح، وكنت في تلك الفترة أشعر بالإحباط وتأثير الظروف على حياتي، ولكن الآن أشعر بالفخر أني عدت إلى الدراسة وأكملت دراستي رغم تلك الصعوبات. ولذلك الوقت سيمر على أي حال. النقطة الثانية تحت هذا الموضوع: الظروف مهما كانت صعبة استمر، لأنك بعد أن يمر الوقت ستنظر إلى الوراء، فإذا استمررت فسترى نتائج جميلة، وإذا لم تستمر فيا خيبة المسعى. تشبث بهدفك وكن مرنا في تطبيقه، لا تنسى ذلك. ثامنا: يجب أن يكون لديك موجه. أنا لدي قصة جميلة مع الموجهين، ولكن عددهم قليل. في سن المراهقة تعرفت على شخص أصبح صديقي إلى الآن، وكان لديه تأثير كبير في قراراتي واتجاهات حياتي، ولهذا أتمنى أن يكون لديك موجه أكبر منك ب20 إلى 30 سنة، تجلس معه جلسات كل أسبوعين مرة على الأقل، وتكون قارة لمدة سنوات تناقشون فيها الأشياء التي تحدث معك أو تحدث معه، وتتبادلون النصائح، وسترى العجب من هذا الموضوع. النقطة التاسعة: اعلم أن تقييم الأصدقاء لا يكون بالكلام ولا بالمجاملات. جرب صديقك في الأموال، سواء أن تعطيه سلفة أو تأخذ منه. فإذا نجحتم في المعاملات المادية مثل المواعيد المتفق على الالتزام بها، أو جاء قبل الموعد وطلب التأجيل في إرجاع الدين وغيره من الأمور، فهنا ستكون بإذن الله العلاقة ناجحة. أما إذا كان يخلف وعده ويغلق هاتفه عندما يأتي الموعد، فأعتقد أنه يجب عليك أن تراجع هذه العلاقة. النقطة العاشرة: اعلم أن الوقت المناسب لن يأتي، وأي خطوة تقوم بها تجاه أحلامك لها قيمة في المستقبل. لن تأتي الظروف المناسبة إلا عندما تبدأ في حل مشاكل الظروف الغير مناسبة، ولن تعالج الظروف الغير مناسبة إلا عندما تنطلق ثم تصحح وتستمر في إعادة التصحيح. حينها فقط وبعد زمن كافي ستصل إلى الظروف المناسبة التي كنت تحلم بها في البداية، وعندها فقط ستحدث الطفرة الكبيرة التي تسمى النجاح. هناك كتاب بعنوان الحافة، ويتحدث عن أن الأشياء البسيطة التي تقوم بها في حياتك اليومية متناهية الصغر يمكن أن يكون لديها تأثير مرعب إيجابيا أو سلبيا على حياتك المستقبلية عبر عامل الزمن. النقطة 11: لا تحصر أحلامك وأهدافك في مدة زمنية محددة، لأنه سيحدث لك إحباط كبير إذا لم تحقق تلك الأهداف. واعلم أن تعريف النجاح والفشل مرتبط بتفسيرك له. أغلب التفسيرات الموجودة هي تفسيرات مادية فقط، فلا تتبع هذه التفسيرات. يمكن أن يكون النجاح بالأثر، فهذا نجاح. إن تقييمك للنجاح والفشل لا يجب أن يكون مرتبط بمقارنة الآخرين. أنت مختلف، ولدت في مكان معين، وقت معين، مناخ معين، سواء كان سهل أو صعب لا يهم، ولكن عندما تقارن نفسك بشخص آخر
فكأنك تقارن بين الشمس والقمر، وكيف لا يشبهان بعضهما البعض، ولماذا لا يقومان بنفس المهمة. أنت لديك حياتك الخاصة، صفاتك الخاصة، قناعاتك الخاصة، ومبادئك الخاصة، إيجابياتك وسلبياتك الخاصة. وبالتالي الشيء الوحيد المسموح به في المقارنة هو مقارنة نفسك بنفسك، النسخة السابقة من نفسك وأمالك من النسخة القادمة من نفسك. في كل مرة حسن قليلا وستصل إلى نسخة من نفسك أفضل بكثير من الماضي. النقطة 12، اجعل مقياسك بمنظور 3 سنوات. فمثلا عندما تحدد هدف، ضع 3 سنوات كتقييم، يعني بعد 3 سنوات تقيم هل وصلت إلى النجاح أم لا. فمثلا عندما فتحت هذه القناة، أنا تقييمي سيكون بعد 3 سنوات، هل نجحت؟ هل فشلت؟ ماذا سأفعل؟ لأنها في وسط 3 سنوات هناك الكثير من التغييرات التي ستحدث، ولكن بعد 3 سنوات ستكون واضحة المعالم، الصورة شبه مكتملة، وبالتالي تستطيع أن تقيم. عندما تتعلم لغة، ضع هدفك 3 سنوات، هذا يقلل الضغط عليك. النقطة 13، التدرج والاستمرارية. العيوب التي عانيت منها في الماضي هي التشتيت والانقطاع المستمر في تغذية الهدف الكبير. تخيل معي أن الحلم الكبير الذي لديك هو الصورة الكاملة، والأهداف الصغيرة التي تساهم في بناء الصورة الكبيرة هي القطع الصغيرة التي تكون تلك الصورة. فانقطاعك وعدم استمرارك أو الانقطاع الطويل والعودة بعد فترة كبيرة يؤخر تحقيق الهدف وبناء الصورة الكاملة، وبالتالي الانقطاع إشكال كبير. وأيضا التشتيت، لأن التشتيت في تجربتي الشخصية أنا متعدد المواهب، فالتشتيت أخذ مني طاقة كبيرة، أجد نفسي مقسم بين 5 و6 أشياء، ولا أستطيع أن أكمل شيء واحد من هذه الأشياء. ولكني الآن مثلا مركز على شيء واحد وواضح، وكل طاقتي ومجهوداتي في ذلك الهدف. أريد أن أعلم اللغة العربية للأجانب، فنصيحتي لك هي العكس، ركز على شيء محدد واستمر فيه وسترى العجب. بالنسبة للإجابة عن السؤال الذي طرحناه في بداية هذه الحلقة، كم حكم المسلمون إسبانيا؟ الإجابة هي 781 سنة. إذا كنت تريد أن تقوم بمحادثات خاصة معي لتعلم اللغة العربية، يمكنك ذلك عن طريق الرابط الموجود في صندوق الوصف. شكرا لكم، كان معكم عصام الخميري، نراكم بإذن الله في حلقة جديدة. سلام عليكم.